متسابق كاظم محمد الكعبي. السلام على الحسين وعلى قطيع الكفين وعلى خدمة الحسين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا كاظم. الهوسة على لسان سيدتي ومولاتي أم البنين. نعم. سلام الله عليها. إذ قلت لقيت أبو شروح جاي قالها خوش من قلال طاح حسين احس بروح جراها. الله لطيف. تلقيت ابو شروح جاي قالها من قلال طاح حسين احس بروح جراها. لكن غصرت المعوج يا ما خلفت نسوان وياها. الله احسنت. لكن غصرت المعوج يا ما خلفت نسوان وياها. هو كل مخلف اربع نسوان. ها كل مخلف اربع نسوان خدمة زينب بطة. عافية. الهوسة الى القاسم. ايه. سلام الله عليك. يقول مثال الحسن قمنا القاسم من نغيث. هبوط ادم سبب والسبب كان ابليس. الله. هبوط مثال الحسن قمنا القاسم من نغيث. لطيف. هبوط ادم سبب والسبب كان ابليس. مال الطفله كان طبع العريس. الله عافية. مال الطف لجن طبع العريس. عريس وطاب بجى الحومه. عريس وطاب عافية. بجى الحومه. عافية كاظم. هوسة إلى مسلم بن عقيل يخاطب الإمام الحسين. شو يقول له؟ يقول له يا المعنز الدين بزاد وانت الخاطى حدوده. خوش. يا المعنز الدين بزاد وانت الخاطى حدوده. وصلت الكوفة والقلب كلها بوجه مسدودة. تعيني. يا المعنز الدين بزاد وانت الخاطى حدوده. وصلت الكوفة والقلب كلها بوجه مسدودة. الله الله. رسائلهم كذب يا حسين هم قلوبهم سودة. عافية عافية. رسائلهم كذب يا حسين هم قلوبهم سودة. هو الشارب كون طوعي خضر. هو الشارب كون طوعي خضر. مو عدل غدروك حسين الشارب كون طوعي خضر. احسنت. احسنت يا كاظم.